اوكي، خليني اشرح لكم الكركبة اللي عم بتشوفوها هلا. يعني انا طلعت كل شي مشان اعمل هذا الفيديو لانه بدي ارتب الخزانة. فخليني افرجيكم اول شي هي الاواعي تاعتي هون، البيجامات والسويترز وهي الاشياء كنت بصفطها وبحطها بهي الجرارات اللي هون. اللي راح اعمله هلا انه راح اطلعهم من الخزانة مثل ما شايفين، راح احطهم بهي الكرتونة، راح اصفيها هي كلياتها. وكمان بدي افرجيكم شكل الخزانة حاليا. هذا هو شكل الخزانة قبل. انا حاليا عم بستخدم هي الخزانة اللي هون، حتى فيها مجموعة الاواعي تاعتي. فاللي بفكر انه اعمله انه استخدم هي الخزانة كلها، احولها بطريقة او ما لخزانتي اللي بتحمل كل شيء. اول شغلة راح اعملها انه اكيد بدي اشيل هي، راح احطها بمكان تاني. وهدول الاواعي ما بستخدمهم كتير ما عدا الجينزات وهي الاشياء، فكمان بدي اصفي واشوف شو الاواعي اللي فعلا راح استخدمها، وشو الاواعي اللي ما عم بستخدمها بس ماخدين وسع. فكمان مرة هذا هو شكل الخزانة قبل. في شغلة ابدا ما بحبها بهي الخزانة، انه الاضاءة تاعتها جاية بس هون، شايفين هذا هو الضوء. وكمان في هي الشغلة اللي هون اللي شكلها كتير مقزز، بس انا لانه ما بستخدم هي الخزانة كتير وما بستخدم هذا السكشن فلهيك هاملته. هي ما عم تزبط معي، ما بعرف شو اتخيلها. بس هي شكل البنات بتطلع على جنب، وهي بنت يعني من بعيد، فاهمين؟ اوكي، انا شكلي بلشت كتير اخبص فخلينا لا نضيع وقت ونبدأ بهذا المشروع اللي رح ياخد مني كتير وقت طويل. فخليني افرجيكم شو الشغلات اللي جبتها من تارجت. سوري على منظر الاظافر بس يعني اول شغله جبتها من تارجت اللي هي القطعه اللي بتكون مربعات مثل ما شايفين، فيكم تحطوها بالطول وفيكم تحطوها بالعرض. انا رح استخدمها بالعرض عشان بفكر انه احطها تحت هون. فجبت هاي القطعة، كان سعرها كتير مرتب، كانت على السيل يمكن ب$50 أو $60. رح احطلكوا كل الروابط تحت. وباي ذا واي ما في اعلان بالمرة بهذا الفيديو. وكمان جبت هدول الشغلات اللي بيكونوا مثل جرارات بس قماش. جبت هذا اللون، جبت منه 2 1 2 كل واحد ب$10. من باب التنويع كمان جبت جرارات تانية بس هذا الشي اللي هي بتكون نص. كمان جبت دهان باللون الابيض واللون الاسود. كمان اشتريت هي الشغله اللي هي على شكل مفتاح، كمان كانت كثير رخيصه بتارجت. كمان جبت هدول من امازون، قلت ممكن انه استخدمهم عشان اعلق عليهم شغلات. عندي هي الادويه من زمان يمكن من ايكيا، مو متاكده، بس قلت كمان ممكن استخدمهم بما انه الاضاءه تاعت الخزانه كتير سيئه. بس الاضاءه الاساسيه اللي جبتها اللي هي جبتها من امازون، اول مره بصراحه بستخدمهم. بس هاي بتكون 3 اضويه مثل ما شايفين، ممكن الزقها على الحيط وبتشتغل على البطارية لأنه ما في كهرباء جوا عشان أقدر أركب أضوية. كمان جبت هي الشغلة اللي هي شغلة عشان أرتب فيها الإكسسوارات تاعتي وأجمعها وأحطها هيك مكان مرتب. جبت هي القطعة كمان اللي هي بتشبه شوي قطعة كأنه للحمام، بس هي مو تاعت حمام، يعني أنا اشتريتها تاعت إكسسوارات وهيك. بس أنا قلت رح استخدمها عشان أعلق عليها أحزمة أو مثلا شالات أو مثلا يعني أي شغلة هيك بدي أعلقها، ممكن إنه أستخدم هي القطعة. فهي رح أركبها على الحيط. كمان جبت كمان علاقات أواعي كلها بنفس اللون، بتكون الخامة تاعتها مخمل وكلها بنفس اللون. وجبت 3 باكيتات مثل ما شايفين. أول خطوة بحس إنه الواحد عشان يرتب خزانته إنه يختار علاقات نفس النوعية ونفس اللون ونفس الشكل عشان تطلع خزانته أرتب بكتير وأحلى. كمان جبت هاي السجادة اللي هون. جبت هاي السلة كمان اللي توقعت انه حيكون حجمها شوي اصغر بس طلعت كبيرة. جبتها يمكن ب$20، كان عليها سيل من تي جي ماكس. بدل ما ارمي الاواعي لما تتوسخ من هون ومن هون، رح اجمع فيها الاواعي الوسخة. لما يصير وقت الغسيل رح اشيل بس هاي القطعة اللي هون وانزل الاواعي الوسخة. اخيرا هذا هو شكل الخزانة فاضية. شوفوا الكركبة اللي موجودة برا. هي طبعا انا ما طلعت الاواعي اللي موجودة هناك اللي انا اصلا بستخدمها. مثل ما شايفين هي القطعة اللي هون او الحديدة اللي هون ابدا ما عجبتني. بدي الون هاي باللون الابيض، وبدي هاي الونها يمكن لو لون ابيض لو لون اسود، مو متأكدة. شلت هاي الحديدة اللي كانت محطوطة هون فوق، فرح اطلع لبرا واصبغها. خليني اعطيكم شوية ابديت. صبغت الاشياء اللي فوق، وبالنسبة لهي القطعة كمان شلت كل شي موجود عليها
صبغتها باللون الابيض. كان بدي انه اضبطها اكتر بس ما ضبطت معي اكتر من هيك، محتاجة معدات اكتر من هيك وانا ما جبت. ركبت هاي الشغلة بعد ما نشفت، مثل ما شايفين لونها اسود، وهي هي شكل علاقات الاواعي مثل ما شايفين لونهم اسود كلهم. حتى جبت اللي الحديدة اللي فوق كمان باللون الاسود، ما بعرف حبيتهم اكتر من اللي كان لونهم سيلفر. كمان الخامة تاعتها مخمل، فالاواعي هيك ما راح تسحن منها. هلا اللي عملته انه كمان فرشت هاي السجادة. السجادة هي شوي قصيرة، فيمكن احط فروة بيضة هناك بعدين او شي، ما بعرف كيف راح ادبرها. لزقت منها ضوين، ضو هون مثل ما شايفين، وكمان في ضوء هون هياته. هلا راح الزق اخر واحد وراح احطه هون. اوكي ركبت هدول الاضوية اللي هون مثل ما شايفين، شكلهم كتير حلو، وهيك حسيت جو الخزان صار رايق. هلا الساعة عندي صارت 9:30 بالليل، خلصت تركيب هي القطعة وهيك صار شكلها. حطيتها بالعرض مثل ما شايفين، وهلا راح ادخلها جوا الخزانة هون. حطيت الاواعي تاعتي كمان كلها علقتها، بس لسه ما غيرت التعليقات اللي فوق. تقريبا خلصت الخزانة، فكتير متحمسة لتشوفوها. كمان شوي رح افرجيها لإلكم، بس قبل كل شي اجى عبالي فكرة انه بدي شوي اعمل حركة بهالحيط اللي هون. اي تيب لونه اسود وعم بعمل منه اشارة الزائد، هي نفس شكل الزائد اللي موجود على السجادة، فحبيت انه احط شوية زائد كمان على الحيط. رح اعمل هيك وبعدين رح افرجيكم النتيجة النهائية. اوكي مستعدين تشوفوا النتيجة النهائية؟ تعالوا معي. اوكي اول شغله مثل ما شايفين انا شلت الباب اللي موجوده هون، حسيت هيك صار في وسع اكتر، وحطيت السجاده مثل ما شايفين، وحطيت هي السله تاعت الاواعي الوسخه. حاليا هلا انا حاطه فيها هذا الكيس لانه فيها شغلات اواعي ما عجبتني، اوردرتها اونلاين بدي ارجعها. وبهي الزاويه حطيت الروب تبع الحمام، وعلقت هذا الشي كمان اللي شكله كتير كيوت، جبته من امازون. هي الخشبه مثل ما شايفين، حاولت انه اشيلها وهيك بس طلع الحيط من جوا مبهدل. فاللي عملته انه مثل ما شايفين بس صبغته ورتبته شوي، حاولت انه ارتبه على قد ما بقدر. وكمان علقت هي الشغله اللي كتير كيوت، اجتني هديه من فيكتوريا، وكمان علقت شويه طاقيات هون، وهذا المفتاح كتير كيوت. اكتر شي عجبني اللي هو هذا الضوء، كان عندي اياه زمان بس ما كنت بستخدمه، بس كتير حلو لدرجه انه بدي اجيب واحد تاني كمان، ما بعرف وين بدي احطه بس كتير حلو. فخليني اطفي هيك عشان تشوفوا المنظر شايفين المنظر شو حلو هيك. وهي الأضوية مثل ما شايفين بتشتغل عند الحركة، شايفين. المهم علقت هون هذا اللوح، يعني مثل اقتباسات إيجابية كتير حلوات وكتير بحبهم، وأنا عملتهم من زمان بس من زمان ما علقتهم، دائما بتكاسل، بس علقتهم آخر شي. كمان على هاي الجهة مثل ما شايفين هي الشغلة اللي جبتها من أمازون، علقتها هون وحطيت عليها شوية هيك علب وديكورات وهي الأشياء، ودول الطاقيات كتير بحبهم للشتاء. وكمان علقت شوية لفحات هون، علقت أحزمة، وهي البندانة كمان كتير بحبها، وأحزمة ويعني هيك شغلات. ومثل ما شايفين اللوح حطيت عليه التيب اللي لونه أسود على شكل زائد عشان يلبق على السجادة اللي موجودة هون، فطلع هيك شكله آخر شي. هي العلاقة اللي هون مثل ما شايفين صبغتها باللون الأسود، وهدول صبغتهم باللون الأبيض، وهدول العلاقات تاعت الأواعي طلعوا كتير لابقين عليها. وعلقت هون كمان هذا القلب، كتير حسيت كيوت هيك، بيعطي منظر حلو لما تدخلي الخزانة. فوق حطيت بوكسات ما بحتاجها، في شغلات
الشغلات حطيت فيها اشياء يعني حستخدمها لاخزن شغلات. وهذا البوكس اجاني من بنفت كتير حلو، ما قدرت انه اكبه بصراحة، فقلت خليني استخدمه عشان احط فيه شغلات. وهون بوكسات لشغلات انا مشتريتها، وهذا معطر للخزانة عشان تضل ريحتها حلوة. وهي الشنطة انا بطلت استخدمها بالمرة، فبفكر يا اما ابيعها يا اما اعطيها لحدا. ومثل ما شفتوا حاولت انه انظف الخزانة واشيل الشغلات اللي انا ما بلبسها. في كتير اواعي فوق ما تتخيلوا، طلعتهم وتورعت فيهم وهيك، فهي الاواعي اللي صفيت فيها. نيجي هون لتحت، هذا الشيء انا كتير مبسوطة فيه، فعلقت عليها شوية اكسسوارات، اللي اكتر اكسسوارات انا بستخدمها واكتر ساعات بستخدمها وهيك. في كمان اكسسوارات وشغلات تانية موجودة بهذا البوكس. هذا الشيء جبته من كوريا الجنوبية، شكله كتير كيوت. حطي فيها هاي العصايات وبتطلع منها عطر عشان كمان تعطي ريحة حلوة للخزانة. وهون حاطة أحذيتي اللي أنا كتير بحبها، ما بدي إياهم يخربوا مع باقي الأحذية. فهدول هم البوكسات الفابريك اللي حكيت لكم عنهم في البداية. حطيت واحد هون وواحد هون، وحطيت هدول الاثنين هون. هذا البوكس حطيت فيه أشياء كتير بيسك، يعني بلايز سودا، بلايز بيضة، تيشيرتات مثل هيك، يعني شغلات كتير بيسك. وحطيت كمان هي الصابونة اللي بريحة الياسمين عشان تعطي ريحة حلوة للأواعي. على فكرة هي الصابونة بتجنن، صنع إيد، ومثل ما شايفين كل الياسمين موجود فوق، كتير ريحتها بتجنن وكتير حلوة. كمان جبتها من كوريا. وهون تحت حطيت كل الجينزات اللي أنا بستخدمهم، مثل ما شايفين أغلب الجينزات هم السود، بس هدول كمان أنا بفكر إنه أتخلص من مجموعة منهم لأنه ما بلبسهم كلهم. أما فوق فحاطة الشنطة اليومية تاعتي اللي حاليا بستخدمها، كتير بحبها، كتير حلوة بتجنن. وحط عليها هدول الفروات كمان اللي هون. إذا حابين نعمل لكم فيديو جديد عن ماذا يوجد في حقيبتي فاكتبوا لي تحت. تحت هاي الشنطة حاطة ملابس الجيم أو الرياضة، أو حتى يعني الليجينجز وهي الأشياء كلهم جمعتهم هون مثل ما شايفين. على فكرة الفروة طالعة كتير لونها أحمر عندكم بالكاميرا، بس هي لونها خمري، وفيها كمان شعر لونه أسود، وفيها كمان فروة تانية لونها بيج. بس حبيت أوضح لكم لأنه اللون الأحمر اللي طالع على الكاميرا أبدا ما بحبه، فطالع كتير غريب على الكاميرا. والقسم الثاني هون حاطة في مجموعة التنانير، عندي مجموعة تنانير محترمة يعني وكتير حلوات. وهون حاطة شنطة كمان كتير بحبها بس ما بستخدمها حاليا. وفي عندي هون هذا الجرار الثاني حاطة فيه شغلات ما بستخدمها كمان، اللي هي هاي مثلا الشنطة للجيم، وهي الشنطة القديمة تاعتي، وكمان في شنطة قش تحت وروب كمان وشغلات يعني ما بستخدمها. وهون حاطة كمان هاي الشنطة اللي كتير بحبها، بس حاليا كمان ما بستخدمها لأنه شوي السحاب تبعها متعب، فمو عملية كتير، بس يعني إنه كتير بحبها. وفي هون كمان هذا الحذاء اللي اشتريته جديد بعده بالتاج، انه لسه مو لابسته وكتير حبيته لهيك حطيته هون. وبس هذا هو كل شيء حطيته بالخزانة تحت. السجادة مثل ما شايفين طلعت كتير قصيرة على او صغيرة على الغرفة، لهيك حطيت هاي الفروة من ايكيا. فهذا هو الشكل النهائي للخزانة. حاولت على قد ما بقدر انه لما اغير الخزانة اكون اقتصادية على قد ما بقدر، لانه في احتمال نرحل باي وقت، وهذا البيت احنا مو مستقرين فيه، فما حبيت انه اصرف وارتبها كتير واتعب عليها كتير وبعدين يعني التعب كله يروح على الفاضي. فعملت حل مؤقت حاليا، واذا صارت في اي تطورات وانتقلنا على بيت جديد وهي الاشياء فاكيد وقتها راح احكي لكم وراح اصور لكم فيديو خاص بالخزانه وكمان بالغرفه. فشكرا كتير لمتابعتكم. لا تنسوا تعطوا هذا الفيديو لايك عشان اعمل لكم كمان فيديوهات عن الغرفه. خلينا نحاول نوصله ل 60,000 لايك. شكرا كتير لمتابعتكم. بحبكم بحجم السما، وبشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.